هنبدأ في بارت 2. عفوا الفيديو كان واقف مش عارف ليه، فنكمل الشابتر 2 أو شابتر 1 على الجزء الثاني. نبدأ ب a few hours later. بعدها بساعات قليلة the train arrived at the Mauritanian border. القطر وقف عند الحدود where we stopped. So the guards could check our passports. الحراس هيعملوا تشيك للباسبورت بتاعتنا. I was surprised. احنا قرأنا الجزء ده بس نبدأ بيه مش مشكلة. I was surprised when the guards stared at me بحلاوة ليه أو جامد at me and my passport for some time لبعض الوقت before letting me into the country قبل ما أدخل البلد. Once in Mauritania I bought a newspaper اشتريت جورنال and read that the king's coronation was to be in 2 days time هيبقى في خلال يومين which was much earlier than I had thought مبكرا جدا عن اللي أنا اعتقدته. The newspaper described الجريدة وصفت the excitement in the country الإثارة اللي في البلد and in particular the capital city في العاصمة اللي هي سترالسو where it said بتقول all the hotels كل الفنادق were full with people مليئة بالناس who wanted to see the event الناس اللي جت تشوف الحدث. On reading this I decided it would be best to stop at زندا. قلت يبقى أفضل إني أبقى في زندا a small town 80 كيلومتر على بعد 80 كيلومتر from the capital من العاصمة and about 10 كيلومتر على بعد 10 كيلو من الحدود. ركز يبقى راسندل مش هيقعد في سترالسو اللي هي العاصمة علشان كل الفنادق مليانة، وقرر يقعد في زندا اللي هي على بعد 10 كيلو من الحدود و80 كيلو من العاصمة. Here I could walk in the hills أمشي في التلال and see the town's famous castle وأشوف القلعة المشهورة. Then I could take the train for the day to سترالسو في اليوم دوت اللي هو يوم coronation أروح بيه العاصمة to see the coronation أشوف حفل التتويج. As I got off the train نزلت من القطر at زندا في زندا I saw أنطوانيت دي موبان اللي هي الست اللي كانت راكبة معايا القطر who remained on the train ظلت في القطار for its journey to the capital للعاصمة but she didn't look at me لم تنظر إلي. I was welcomed تم الترحيب بيا at the inn في الحانة. راسندل دلوقتي في زندا اللي فيها كاسل في زندا وفيها inn حانة اللي هي فندق صغير in زندا by an old woman. تم الترحيب بيا عن طريق old woman عن طريق اللي هي صاحبة الإن ست عجوزة who ran it اللي بتدير الفندق with her 2 daughters وعندها 2 بنات. She said she was not very pleased in what happened in the capital. بتقول هي غير راضية عن اللي بيحصل في العاصمة إن رودولف إلفبرغ هو اللي هو الملك. But she loved the Duke of Strelso لكن الست العجوزة دي تحب Duke of Strelso اللي هو مايكل who she called اللي هي بتسميه دوك مايكل. He was the man who was responsible for the land around زندا. هو الراجل مايكل دوت هو اللي مسؤول عن الأرض اللي حوالين زندا and its castle والقلعة. يبقى تاني نخلي بالنا إن مايكل دوت هو الديوك اوف ستريلسو ويعتبر حاكم ستريلسو العاصمة، وهو الأرض اللي حوالين زندا تبعه وقلعة زندا بتاعته والهانتنج لودج اللي هو بيت صيادين هناخده في الفصل الثاني بتاعه، وفي منشن القصر بتاعه أو المنزل الفخم تقريبا مسيطر على 3/4 البلد ما كانش كلها. In fact the hotel owner صاحبة الفندق ديت أو الإن owner أو الإن keeper said she wished بتقول إنها بتتمنى the duke was the new king بتتمنى الديوك مايكل هو اللي يبقى الكينج not his brother وليس أخوه. بتقول we all know Duke مايكل كلنا عارفين مايكل. She explained he's always lived in Britannia هو عايش معانا على طول في بريطانيا and he cares about the people وبيهتم بالناس so people like him عشان كده لكن الناس لذلك الناس بتحبه. As for the king بالنسبة للملك well he's almost a stranger الملك تقريبا غريب. He's been abroad for most of his life مقضي الوقت في خارج البلاد معظم حياته and not many people even know what he looks like والناس حتى متعرفش شكله ايه.
يبقى الست العجوزة ديت عايزة مين يبقى الكينج؟ عايزة مايكل. بتقول إن he cares about people، وبتقول إن الكينج بالنسبة لهم stranger، إنسان غريب. Now the king is staying in a hunting lodge. بتقول الكينج قاعد في hunting lodge اللي هو بيت الصيادين in the forest. ملك المين الهانتنج لودج؟ ملك المايكل. زي ما قلت لك مايكل معظم الأماكن في البلد تبعه. very near to زندا، بالقرب جدا من زندا. from there، ومن هناك he will travel to the capital، هيسافر إلى العاصمة اللي هي ستريلسو عشان يحضر coronation for his coronation. I was interested to hear this. كنت مهتم جدا إن أسمع الكلام بتاعها ده. and decided I would walk in the forest. كل ده خدوا من كلام الست ديت إن الملك موجود في الهانتنج لودج اللي موجود في الفورست، فقال لك أنا همشي في الفورست يمكن أقابل الكينج. ده اللي استفاد راسندل من كلامها. I would walk in the forest the next day so that I might see him. احتمال إن أنا أقابل مين؟ الكينج. I wish he would stay there in the forest. بيقول أنا أتمنى إن هو يقعد هناك على طول. continues the woman، استمرت السيد في الكلام. people say he only likes hunting and good food. ده رأي الست العجوزة في الملك إن هو بيحب إيه؟ hunting good food، الصيد والأكل الجيد. يبقى ده رأي الأولد woman إن الكينج بيحب إيه؟ hunting و good food. كمان شوية هنعرف رأي فريتز، شخصية تظهر. he should let the duke become our king. المفروض يخلي الديوك هو اللي يبقى الملك بتاعنا. and there are many others who think the same. ده مش رأيي لوحدي، ده رأي ناس كتير في البلد إن كلنا عايزين مايكل ده من وجهة نظرها. well، ردت عليها بنتها I don't like Duke مايكل. أنا بقى ما بحبش مايكل. said her older daughter، بنتها الكبيرة. they say the king has red hair just like you. بيقولوا إن الملك عنده red hair زيك. يبقى هنا البنت كل اللي هي عايزاه في الكينج إنه عنده شعر أحمر. لاحظ كده يعني هي حتة فيها شيء من السخرية شوية، بس هو أمر واقع في كل سياسيا، إن ممكن يكون داخل البيت الواحد في شخص مؤيد للملك، في شخص مؤيد لشخص تاني لفرد آخر وعايزه يبقى ملك. رد راسندل وقال many men have red hair like me. ناس كتيرة عندهم شعر أحمر مثلي. I loved. ردت لأمه بتتكلم بنتها how do you know the king has red hair؟ عرفت منين إن الكينج عنده شعر أحمر؟ the old woman asked her daughter، سألت بنتها. هتاعت جوهان the duke's servant، شخصية جديدة. جوهان ده الخادم بتاع مايكل. بتقول لها جوهان اللي هو الخادم بتاع الديوك told me، هو اللي قال لي. she explained he seen the king at the hunting lodge. جوهان شاف الكينج في الهانتنج لودج، بيت الصيادين. يبقى دلوقتي انا تاني جوهان اللي هو السيرفنت بتاع مايكل شاف الكينج في الهانتنج لودج وقال للانكيبرز دوتر في بنت صاحبة الان. but why is the king here if it is the duke's land؟ راسندل بيسأل الست العجوزة، بيقول راس الملك بيعمل ايه هنا لو الارض دي بتاعت الديوك؟ خلي بالك الارض كلها ملك او تحت سيطرة الديوك مايكل. the duke invited him there. الديوك هو اللي دعاه ان يقعد فيه. explain the old lady، شرحت السيدة العجوز. the duke is in Strelso preparing for the coronation. والديوك في ستريلسو في العاصمة بيجهز لحفلة الكورونيشن. يعني الديوك قاعد في المكان بتاع الملك والملك قاعد في المكان بتاع الديوك. so they are good friends. ده معناه ان هم good friends، اصدقاء جيدين. I don't know if you can be good friends if you want the same thing. ردت عليه وقالت معرفش ان هل ينفع تبقوا صحاب لو انتوا الاتنين عايزين نفس الشيء. What do you mean؟ تقصد ايه؟ قال له مايكل would like to be the king. to be king. مايكل عايز يبقى الايه؟ الكينج I'm sure. دي الست العجوزة اللي بتقول. well I said I feel quite sorry for the duke. انا اشعر بالاسف على الديوك مايكل. but ده رأي راسندل، خلي بالك بيشعر بالاسف على مايكل لكن بيقول right، حق رب الحق that the older brother، الاخ الاكبر هو اللي becomes king، هو اللي يصبح ملك. جه صوت بيتكلم من بعيد كده داخل بيقول مين اللي بيتكلم على ديك مايكل؟ Who is talking of the duke؟ said a deep voice، صوت عميق from the outside the door. We have a guest، عندنا guest يا جوهان.
called the old lady. جوهان ده اللي شغال عند مين؟ عند مايكل، زي ما قلنا اللي هو اللي قال البنت إن الملك عنده شعر أحمر. As a man entered the room when he saw me لما شافني he took off his hat خلع القبعة بتاعته and stepped back ورجع للخلف in surprise في دهشة as though كما لو he had seen something amazing وكأنه شاف شيء مذهل. What's the matter جوهان؟ في إيه يا جوهان؟ asked the old lady. These gentlemen come to our country to see the coronation. الراجل ده جه عشان يشوف حفلة التتويج. ردت البنت المعجبة جدا بالشعر الأحمر تقول It's the red hair. هو متنح كده بسبب الشعر الأحمر. said one of the daughters واحدة من البنات. We don't often see it in our country unless you are part of the king's family. ما بنشوفش الحاجات دي إلا لو أنت جزء من الأسرة الملكية. The elephants. Many of them have red hair. كتير من الأسرة الملكية عندهم شعر أحمر. The man continued to stare at me. مثال بيبحلق فيا اللي هو جوهان. But said لكن قال Good evening sir. I'm sorry I didn't expect to see any new guests here. أنا متوقعتش إني أشوف ضيوف جداد هنا. Don't worry I said. It's late and time I went to bed. وقت إن أنا أنام. I wish you all a good night. أتمنى لكم جميعا ليلة جيدة. Thank you ladies for our conversation على الحوار بتاعنا. I stood up to go to my room عشان أروح حجرتي. When Johan suddenly said إن جوهان فجأة قال لي Sir, have you ever seen our king? أنت شفت الملك بتاعنا قبل كده؟ ده جوهان اللي بيسأل. No, I have never seen him. ما شفتوش قبل كده. But I hope بتمنى to do so on Wednesday أشوفه يوم الأربعاء at the coronation في حفلة التتويج. جوهان said no more ما نطقش تاني but I felt his eyes on me حسيت عينيه عليا as I walked up the stairs وأنا طالع السلالم. The next morning الصباح التالي جوهان seemed much more relaxed. جوهان مسترخي جدا when he heard that I was going to ستريلسو. لما عرف أو هدي نفسيا جدا لما عرف إن أنا رايح ستريلسو. He said I could stay at his sister's house. قال إن أنا ممكن أقعد في بيت أخته. ده عرض من جوهان. She was married to a wealthy trader. إن أخته متزوجة من تاجر ثري. And she had invited him to stay with them for the coronation. وأخت جوهان عرضت عليه إنه يقعد معاهم أثناء حفلة التتويج. But he was unable to go. لكن جوهان مش هيقدر يروح. I was very happy to have this opportunity. بقول أنا سعيد إن أقبل الفرصة ديت. And accepted his offer وقبلت العرض بتاعه. So he said he would contact his sister. قال إن هو يتصل بأخته at once في الحال and tell her ويخبرها to expect me that day. تتوقع إن نروح في اليوم ده. يبقى جوهان برا من المكان بتاعه بيت أخته دي رودولف راسل. I decided however طبعا خلي بالنا عشان كان كل الفنادق مليانة. I decided however that I still wanted to see the forest. قلت عايز أشوف الفورست اللي موجود فيها مين؟ الملك في الهانتنج لودج بتاع مايكل. Where the king was staying اللي فيها الملك بيقيم. So first I planned خططت to walk for 16 كيلومتر أمشي لمدة 16 كيلومتر through the forest to see the next station عشان نشوف المحطة أو عشان أوصل المحطة التالية along the line على الخط. Where I could catch a train وأركب القطر من هناك to the capital عشان أروح العاصمة. I did not tell Johan about this plan. ما قلتش لجوهان إن أنا همشي 16 كيلو ولا إني هركب المحطة اللي بعدها لأن مش هتفرق أوصل بيت أخته بدري ولا متأخر. So I didn't think it would be important if I arrived at his sister's later in the day. So I sent my luggage. بعت الأمتعة بتاعتي onto the station إلى المحطة and said goodbye to the old lady and her daughters للست وبناتها and set off up the hill towards the castle وطلعت ناحية القلعة. After that it was a short walk. كانت فترة مشي قليلة to get into the forest عشان أوصل للغابة. Half an hour later بعدها بنص ساعة I reached the castle ووصلت للقلعة. It was very old. وصف القلعة old but well built لكنها مبنية جيدا. مبنية جيدا ازاي؟ with a moat حوالينها خندق مائي all around. يعني القلعة حوالينها مية من كل الجهات. behind it وخلف القلعة was a large old modern mansion. بيت كبير حديث.
which was used by the Duke. بيستخدموا مايكل of الثالث as his country home كمنزل ريفي. The mansion was reached by a wide road. المنشن اللي هو البيت الكبير بتوصل له بالطريق العريض الواسع، الطريق العادي. But the old castle، القلعة القديمة المحصنة دي could only be reached، توصل لها فقط by a drawbridge، بجسر متحرك، كوبري لأن حوالينها مية من كل الجهات. الجسر المتحرك ده ما بين الكاسل وما بين المنشن، between it and the mansion. I was pleased to see that، أنا كنت سعيد إني شفت إني the Duke had such a well-defended house، عنده منزل محصن جيدا. even if he were not to become king، حتى لو مبقاش ملك. يبقى محصن جيدا ازاي؟ ان حوالينها موت، في بينها وما بين ما تقدرش توصل لها بالطريق العادي، توصل لها بالدرو بريدج، الجسر المتحرك اللي ما بين الكاسل وما بين المنشن. وخلي بالك المنشن لا بيستخدموا مايكل على انه كانتري هوم، منزل ريفي. soon I reached the dark forest، وصلت الفورست and I walked for about an hour، مشيت لمدة ساعة. pleased that the tall trees gave me cool shade، إن الشجر بيديني ظل طيب أو بارد. not much sun، مفيش شمس كتيرة. reached the ground through the many leaves، في الورق الشجر الكثيف ده والكثير. it was a beautiful place، مكان جميل. and after time I decided to rest، قررت أريح by lying، إني أرقد against one of the enormous trees، على أو تحت شجرة من الأشجار الضخمة. it was so quiet، هادي and peaceful، وسالم جدا in the forest that I soon fell into a deep sleep. راحت علي نومة ونمت نوم عميق. forgetting، نسيت all about the train، نسيت القطر والشنط اللي أنا بعتها. I should have bought it to stress and my luggage، والأمتعة بتاعتي that would be waiting at the station، اللي هتكون منتظراني في المحطة. I was just dreaming about، كنت بحلم living in the castle، إني عايش في القلعة of زندا when a voice woke me، لما في صوت صحاني. Why look at him، بتبص له ليه؟ It's amazing، مين اللي بيتكلموا دول؟ اللي هم رجالة الملك. It's amazing، شيء مذهل. He looks just like the king، ده شبه الكينج جدا. I opened my eyes slowly ببطء and found two men، ولقيت اتنين رجال looking at me بيبصوا. both carried guns، الاتنين معاهم guns مسدسات and were dressed for hunting، لابسين لبس صيد. one of them was short but looked very tough، واحد قصير لكن شكله خشن with light blue eyes، عين أزرق فاتح. and he looked like a soldier، وشكله شكل الجندي. يبقى خلي بالك ده وصف ثابت، هو قصير وطف وشكل الجندي. احفظ الثلاث دول، short وطف و look like a soldier، أول مرة يلا light blue eyes. the other was younger، الجندي التاني كان صغير في السن، thin of medium height، ومتوسط الطول. يبقى تاني thin and medium height عشان الكلام ده اختيارات ويلخبط فيه. and he looked like a gentleman، وهو يبدو أن هو شكل gentleman، رجل لطيف أو رقيق. I later found out، اكتشفت that my guesses were both correct، تخميناتي كانت صح. the older man walked up to me، الراجل الأكبر سنا فيهم مشي وجه ناحيتي and raised his hat، ورفع القبعة بتاعته to me politely بأدب. so I stood up وقفت. he's about the same height as the king too، ده نفس طول الملك أيضا. he said this really is extraordinary، الكلام ده خارق للعادة. what's your name sir، اسمك ايه سيدي؟ راسندل هيقول لهم مش انا اللي اقول لكم اسمي، انتوا اللي داخلين عليا. perhaps you can tell me what your names are first. I asked them. the gentleman stepped forward، خد خطوة للأمام عفوا with smile، بابتسامة، وقال لي of course this is Colonel Sapt and my name is فريتز فونترنهايم. يبقى اللي بيقول الكلام ده فريتز، بيقول له ده كيرنل سابت، مقدم سابت، وانا فريتز اسمه فريتز فونترنهايم. we both work for the king of Ruritania، احنا الاتنين شغالين عند الملك بتاع رورتانيا. I shook their hands، سلمت عليهم and told them، واخبرتهم I am رودولف راسندل، انا رودولف راسندل. I am a traveler from England، وانا مسافر جاي من انجلترا and was an officer in the Queen's army،
وانا كنت ضابط في جيش الملكة. والدليل اللي يأكد كلامه المهارات الحربية اللي كانت عنده اللي قلناها في الأول، اللي هي محارب بالسيف وركوب الخيل وجود السجن. ردوا عليه أو رد عليه فريدز قال well we are officers for our king، احنا ضباط عند الملك. so we understand each other well، احنا كده نفهم بعض كويس. سترلنهايم اللي هو اسمه فريدز فون ترلنهايم. راسندل said Colonel Sapp quietly بصوت واطي. I know. are you one of the Burlesons؟ هو انت واحد من من اللي واخدين لقب بيرلزونز؟ راح قال له my brother is the new Lord Burleson، اخويا هو اللي واخد لقب البيرلزون الجديد. I explained شرحت. So do I really look like the king؟ هل انا فعلا بجد شبه الملك؟ راح رد عليه فريس قال له you could be twins، انتوا تقريبا توأم. although you look like identical twins، بالرغم ان انتم وكأنكم توأم متطابق. you do not have identical personalities، ما عندكوش شخصيات متطابقة or skills ولا مهارات. you two انتوا الاثنين seem very different، انه مختلفين جدا. if you were an officer for the Queen's army، لو انت كنت في جيش الملكة بتاعت انجلترا يا راسندل، you must be good with a sword، اكيد انت شاطر في الحرب بالسيف. خلي بالك الكلام ده كله بتاع مين؟ بتاع ثابت، ان انتوا شبه بعض في الشكل لكن مش في الشخصية. كلام ثابت. is the king not a fighting man؟ هو الكينج بتاعكم مش راجل محارب؟ I asked. قال له the king likes to live well. فريس بقى اللي هيتكلم عن الملك. خلي بالك كنا خدنا رأي الست العجوزة في الملك ان هو بيحب eating to action. هنا the king likes to live well said فريس. let's say عفوا هنا اللي انا اسف اللي قال eating to action اللي قالها فريس. let's say he prefers eating to action. فريس بيوصف الملك بيقول ان الملك بيحب eating to action، بيفضل الاكل عن الحركة. but he's a kind man، لكن هو راجل طيب. and he is our king، هو الملك بتاعنا. we'd do anything for him، احنا نعمل اي شيء من اجله. perhaps we are alike then. قال لي خلاص في الحالة دي انتوا تقول الملك بتاعكم بيحب eating to action، ما هوش راجل محارب وكده، يبقى في الحالة دي طالما هو بيحب العيشة المرتاحة دي يبقى احنا الاتنين شبه بعض. because I like to have an easy life too، لان انا كمان بحب الحياة السهلة ايضا. at this moment في اللحظة دي a voice came from the trees، صوت جه من أشجار behind me، من خلف الشجر. فريتز where are you فريتز؟ أنت فين يا فريتز؟ فريتز looked worried، بص بقلق وتوتر. and then said quietly بصوت واطي to me ليا it's the king، ده الملك. he's coming here now، جاي على هنا دلوقتي. a young man then came out from behind a tree، جه من خلف الشجرة in the forest and stood in front of me، وقف قدامي. as I looked at him بصيت عليه I gave out a loud cry، اديت صرخة عالية. at the same time as he stood back، وهو رجع للخلف in amusement، في دهشة to see me. يبقى ردود الفعل راسندل gave a loud cry والking stood back in amusement. واحد صرخ اللي هو راسندل، الواحد رجع للخلف اللي هو الملك. except هم شبه بعض ما عدا ايه؟ perhaps for a centimeter or two in height، سنتيمتر او 2 في الارتفاع. we looked so alike، احنا كنا او نبدو ان احنا شبه بعض جدا. that the king of Britannia، وكأن الملك بتاع بريطانيا might have been me، كأنه انا رودولف راسندل. and I might have been him، وانا كأني هو the king of Britannia. تمام. وبكده نقف عند الملك وراسندل شبه بعض لكن لسه ما اتكلموش. طيب ايه اللي هيحصل؟ هل ده هيسبب مشاكل إنهم شبه بعض ولا لا؟ ايه تصرف ورد فعل الملك؟ ده اللي هنعرفه في تشابتر 2 ان شاء الله. لو عندك اي سؤال ممكن تكتبه في اي كومنت، وان شاء الله نبقى نرد عليه. مع العلم ان الاسئله بتاعت القصه بقت نوعين، اسئله تشوز واسئله تفكير نقدي. التفكير النقدي محتاج انك انت تكون قاري القصه كويس وبعد كده ترد على السؤال بشيء من القصه او شيء من رايك بناء على قرايه القصه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.